في الوقت الذي ضربت فيه المجاعة كوريا الشمالية في التسعينيات ومات الملايين، كان هذا الرجل وهو زعيم كوريا الشمالية آنذاك ينفق سنوياً 800 ألف دولار على المشروبات الكحولية باهظة الثمن. مجتمع النخبة وبقية الشعب، هؤلاء يسمح لهم بالسكن في العاصمة واقتناء السيارات واستخدام الإنترنت الوطني، وهؤلاء لا يسمح لهم سوى بالهواء. حتى الفتات محرومون منه. 25 مليونا يعيشون عزلة تامة، كل شيء هناك غير قانوني، كما هو الحال مع نظامهم واقتصادهم السري والمخيف في الآن نفسه. فالدولارات والمجوهرات، والتي لو سألت كوريا عنها سيجيبك وماذا تعني، تتوافر هنا في هذه الغرفة السرية التي تدير أموالا بالمليارات. من أين تأتي هذه الأموال وكيف تدار؟ وما هي ثروات كوريا الشمالية؟ أسئلة كثيرة بحثنا كثيرا عن إجابات لها، نقدمها لكم في هذا الفيديو. لكن وقبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. كانت كوريا تاريخيا مملكة مستقلة، لكن بعد الحرب الروسية اليابانية تم ضم شبه الجزيرة الكورية من قبل اليابانيين. ظلت كوريا مستعمرة يابانية من عام 1905 إلى عام 1945. بعد الحرب العالمية الثانية استسلمت القوات اليابانية في المنطقة الشمالية من كوريا للاتحاد السوفيتي، وفي الوقت نفسه تولت القوات الأمريكية مسؤولية المنطقة الجنوبية. في عام 1950 قام الزعيم الكوري الشمالي كيم إيل سونغ بمحاولة للاستيلاء على المنطقة الجنوبية من كوريا المدعومة من الولايات المتحدة، فاندلعت الحرب بين الكوريتين واستمرت ل3 سنوات، وانتهت بفشل كيم بالاستيلاء على المنطقة الجنوبية من كوريا، وقسمت شبه الجزيرة الكورية إلى النصف تقريبا بشكل رسمي. أسست كوريا الشمالية اقتصادها الوطني من خلال الزراعة وتنمية الصناعة الثقيلة، حيث تمتلك البلاد ثروة هائلة من الرواسب المعدنية تصل قيمتها إلى أكثر من 6 تريليونات دولار، وتشير بعض التقديرات إلى أنها تقارب 10 تريليونات دولار. ويمكن أن تشمل تلك الرواسب أكثر من 200 نوع من المعادن، بما في ذلك الحديد والذهب والزنك والنحاس والجرافيت. تستخدم الكثير من المعادن النادرة في إنتاج الهواتف الذكية في الصين وكوريا الجنوبية، وتساهم الزراعة بنسب متناقصة في الاقتصاد الوطني، مع زيادة إجمالية في الأراضي المزروعة ومشاريع الري واستخدام الأسمدة الكيماوية. منذ أوائل التسعينيات بدأت كوريا الشمالية تعاني من نقص مزمن في الأسمدة الكيماوية وحبوب البذور ومعدات الزراعة بسبب الحصار الذي فرض عليها. ويعتبر البحر المصدر الرئيس للبروتين للكوريين الشماليين، وتقوم الحكومة بعمليات مستمرة لتوسيع الصيد التجاري. الصناعة والتبادل التجاري. سيطر التصنيع على المرحلة الأولى من التنمية الاقتصادية لكوريا الشمالية. كانت المهمة صعبة بالنظر إلى الأضرار التي لحقت بالبنية التحتية. تبنت كوريا الشمالية النموذج السوفيتي للحكم والاقتصاد الاشتراكي المخطط مركزيا، وهو اقتصاد موجه معزول ومسيطر عليه بإحكام، تقوم فيه الحكومة وتتحكم بالإنتاج وتحديد الأسعار وتوزيع المخرجات، ويرتبط هذا الاقتصاد بالمجتمعات الشيوعية بشكل خاص. لكن هذه السياسة شكلت عقبة أمام التنمية الاقتصادية للبلاد، مما أدى إلى تفاقم المشاكل الاقتصادية، ودخل الاقتصاد الكوري الشمالي إحدى أسوأ مراحل الركود، وكاد ينهار في التسعينيات بعد تفكك الاتحاد السوفيتي، وأعقبته أزمة غذائية بعد سلسلة من الكوارث الطبيعية مثل عواصف البرد في عام 1994، وبعدها بعام بدأت سلسلة من الفيضانات، كما ضرب الجفاف البلاد عام 1997. لتعاني كوريا الشمالية من أزمة اقتصادية خانقة تزامنا مع المجاعة التي مات بسببها نحو 2,000,000 شخص. في العقد الأول من القرن ال21 وسعت كوريا الشمالية من تكتيكاتها لاستعادة اقتصادها، حيث سعت إلى تخفيض بعض القيود من أجل السماح للأسواق شبه الخاصة، بالتزامن مع زيادة في الأسعار والأجور وتحول في آلية تحديد الأسعار.
انتعش النمو الاقتصادي لبضع سنوات، واعتبرت هذه الفترة تحسنا مقارنة بالعقد السابق، حتى وصل الناتج المحلي لكوريا الشمالية إلى 40 مليار دولار في عام 2015، وهو رقم تقديري نوعا ما، ولا توجد أي إحصائيات جديدة رسمية، وذلك بسبب تكتم كوريا الشمالية حول الإحصاءات المتعلقة باقتصادها. وبلغ نصيب الفرد من الناتج المحلي الإجمالي في كوريا الشمالية 1700 دولار. تمثل الزراعة 22.5% من الناتج المحلي الإجمالي، وتمثل الصناعة 47.6%، والخدمات 29.6%. وتذهب معظم استثمارات كوريا على الجيش، فقد أنفقت في عام 2016 ما يقدر بنحو 4 مليارات دولار. أما عن البلدان التي تقيم معهم كوريا الشمالية علاقات تجارية، تأتي الصين في المقدمة كشريك تجاري رئيسي، حيث تعتمد عليها كوريا الشمالية في المساعدات الاقتصادية والدبلوماسية. ففي عام 2017 تم توجيه ما يقارب 86% من صادرات المنطقة من كوريا الشمالية إلى الصين. الصادرات الرئيسية للبلاد هي المنتجات المعدنية والمعادن والمنتجات المصنعة، أما العناصر المستوردة فهي البترول وفحم الطهي والآلات والحبوب. جاء أكثر من 90% من إجمالي واردات البلاد من الصين، وقدر حجم التجارة بين البلدين عام 2011 بنحو 1,700 مليون دولار. وتقيم كوريا أيضا علاقات تجارية خجولة مع جارتها الجنوبية. يعتبر مجمع كايسونغ الصناعي تجسيدا لتلك العلاقات، يعمل فيه أكثر من 50,000 كوري شمالي في المنطقة، وينتجون بضائع بمئات الملايين من الدولارات كل عام. يكسب هؤلاء العمال في المتوسط 134 دولارا في الشهر، بينما تحصل السلطات الكورية الشمالية على حوالي 45% من الضرائب المختلفة. لكن هذا المجمع يشهد إغلاقات متقطعة منذ سنين بسبب التوترات السياسية بين الكوريتين. هذه ليست مصادر الدخل الوحيدة لكوريا الشمالية، فهناك مصادر أخرى تتميز بها كوريا عن غيرها من بلدان العالم. الغرفة 39 السرية. تلجأ كوريا الشمالية إلى الأنشطة غير المشروعة لتمويل برنامجها النووي وتغطية مصاريف الزعيم الكوري، وتختبئ تجارتها غير المشروعة خلف شركات متنوعة. فمثلا شركة تطوير التعدين الكورية التجارية ليست شركة تعدينية، بل تعتبر تاجر الأسلحة الرئيسي لكوريا الشمالية، والمصدر الرئيسي للسلع والمعدات المتعلقة بالصواريخ البالستية والأسلحة التقليدية. بالإضافة للأسلحة، فإن كوريا الشمالية متورطة في تهريب الممنوعات، ودائما ما يرتبط اسمها بتهريب شحنات كبيرة منها. ومن مصادرها غير القانونية العملات النقدية المزيفة، وخاصة عملة الدولار، حيث تحقق سنويا ما يقدر بنحو 50 مليون دولار من الأنشطة غير القانونية. وتأتي القرصنة أيضا في مقدمة تلك العمليات. وقبل أشهر تمكن قراصنة مرتبطون بكوريا الشمالية من تنفيذ أكبر عملية اختراق في العملات المشفرة، بعدما سرقوا 620 مليون دولار عبر استهداف مستخدمين من لعبة الفيديو أكسي إنفينيتي. وتدير كوريا الشمالية كل هذه العمليات غير القانونية، بالإضافة إلى إدارة اقتصاد البلاد من خلال ما يعرف بالغرفة رقم 39، وهي وحدة سرية تأسست خلال سبعينيات القرن الماضي. لا يعرف الكثير عن هذه الغرفة، ولكنها تشكل آلة الصرف الشخصية للعائلة الحاكمة، وتديرها كيم يو جونغ شخصيا، وهي أخت الزعيم الكوري كيم جونغ أون. هذه هي أبرز المصادر التي تعتمد عليها كوريا الشمالية في اقتصادها. ولكي تعرف أكثر حول كيف يعيش الشعبي الكوريتين والفوارق بينهما، شاهد من هنا هذا الوثائقي.